صباح الخير، صباح الجمال، عاملين ايه؟ وحشتوني خالص خالص. انا دلوقتي بقى قايمه الصبح بدري كده. انا بحب ان انا اصحى بدري قوي، طبعا ممكن عشان حكم شغلي وكده اتعودت ان انا اصحى بدري حتى يوم اجازتي. بصراحه انا بيعجبني الجو، جميل قوي. انا عندي بستالي بيبقى جو حلو قوي حتى بالشتاء يعني وكده. وانتوا وحشتوني جدا، انا بقالي كتير ما نزلتش حاجات جديده والله. بص انا يا جماعه هوريكم حاجه جميله قوي. انا بحب يعني اول ما انزل من المشروع بحب ان انا ادي وشي على البحر. انا اتعودت على كده. بيبقى طبعا هدوء سبحان الله، حاجات طبيعيه ربنا خلقها. بيبقى بتريح الاعصاب قبل ما تروح شغلك، تشمي هوا نقي كده، حاجات جميله جدا قوي. بصوا يا جماعه انا هوريكم المنظر، يعني هو حلو بصراحه يعني. وانا وريتها لكم قبل كده بس هوريها لكم مره تانية برضه. شايفين المنظر عامل ازاي؟ جميل جدا. انا بحب بقى ادي وجهي كده. تاخدوا بالكم من هناك كده في مراكب كتير طبعا، ياما قوي طبعا. يا جماعه انا مستنيه الاشاره بتاعها، الاشاره بس تقفل عشان اعرف اعدي وكده. انا قلت اصوركم شويه كده واصبح عليكم وحشوني خالص بصراحه. ومتنسوش كمان معاكم حوارات كوميدي، وحوارات كوميدي 2 برضو دوت، وحوارات توته برضو معاكم. احنا 3 قنوات ديت، فرقه مجمع واحد مع بعضينا. ويا رب الحاجه اللي احنا بنوريها اللي احنا بنقدمها لكم يا رب تعجبكم. لو في حاجه اقتراح جديد ولا اي حاجه يا ريت تقولوا لنا، يعني اقتراحاتكم ايه جديده والكلام ده. انا طبعا دلوقتي انا هعدي طبعا عشان الاشاره قفلت زي انتم ما شايفين كده. طبعا دلوقتي في شباب هم بيلعبوا رياضه طبعا، يعني شباب كويسه طبعا. اللي بيكسر الاشاره ده الرياضه بتاعتهم كويسه. صباح الخير، حوارات توته معاكم، عاملين ايه؟ انتوا كل يوم تيجوا الصبح كده تعملوا رياضه؟ كل يوم؟ كل يومين؟ كل يومين الصبح بدري. ويعني انتوا كده مش سقعانين ولا حاجه؟ انتوا بتدفوا فوق وتشتوا وسيف تحت ولا ايه؟ ومين بقى بيمرنكم بقى؟ كابتن مين ولا كابتن حضرتك؟ انا حوارات توته معاك، قناه حوارات توته، حوارات توته، قناه حوارات توته. بصور حاجات اللي هي جديده وانا شغاله هنا اساسا يعني. بس انا شفت قلت اصور. انت الكابتن بتاع حضرتك؟ طب اسمك ايه؟ عمر شعبان. شعبان. اهلا وسهلا بحضرتك يا كابتن. انت بتيجي كل قد ايه هنا؟ هما بيجوا مع فترات كده، بيجوا يتمرنوا بس. يعني مش فيش ايام معينه؟ على فترات بيجوا الصبح. تمام. شكرا يا كابتن، فرصه سعيده جدا ان انا اتعرفت على حضرتك. بصوا يا جماعه انا اتعرفت على الكابتن شعبان واتعرفت على الجماعه. انا والله رايحه شغلي والله العظيم. طبعا قلت اصورهم شويه، فطبعا قلت يعني تحاريش شويه كده مع بعضينا. وطبعا انتوا شايفين ستانلي تحفه. هي بصراحه اسكندريه لا يعلى عليها بصراحه بالشتاء بالصيف بتاع. انا على فكره انا بحب اسكندريه بالشتاء اكتر من الصيف على فكره. ليه بقى؟ الصيف طبعا بيبقى سياح وكل البلاد جايه على اسكندريه طبعا عشان جمالها ونظافتها. واحنا الناس كرمة بصراحة، ومصريين كلهم كرمة يعني بنرحب على الناس اللي بتيجي من بره، بنرحب بيهم جامد قوي صراحة، وبنعمل معاهم احلى واجب. وتعالوا معايا بقى عشان انا عايزة اعدي الناحية التانية. ممكن انزل النفق، بس انا شكلي كده هنزل النفق عشان انا بصراحة مش هضر نفسي. شايفين العربيات ماشية ازاي؟ مش هضر نفسي عشان اعدي الناحية التانية. انا بتكلم يا جماعة ان هما دلوقتي عاملين اشارة من هنا مش عاملين اشاره بس عاملين نقفه اللي انت تنزلي منه. بتمنى كل واحد يمشي صح ما يضرش نفسه، عشان انت لو عديت بالمنظر ده العربيات دي انا ممكن اعدي وهي فاضيه. لا غلط. ليه؟ في نفق، انزل النفق يبقى فيش ايه ضرر ليا. انا بتكلم ما يبقاش فيه ضرر ليا، ما اخدش نفسي بالتلوكه زي ما بيقولوا كده. لا سيبيها على ربنا. لا ماشي احنا نسيبها على ربنا، بس ربنا عطانا مخ ان احنا نفكر. فاهميني ازاي؟ ان احنا نفكر ان احنا ايه في نفق. خلاص يبقى في نفق يا جماعه، نعدي بقى نمشي صح. وطبعا الدير ده انا بحبه جدا على فكره، واسمه غراب.
دي الغراب. بس والله عارفين يا جماعه، لو تشوفوا عينيه جميله جدا. انا ممكن عشان انا هوايتي مثلا الزرع، هوايتي الطيور والحيوانات والكلام ده. الحيوانات لا طبعا، يعني هي الطيور. انا اخر العصافير والزرع يعني بصراحه. بس القطط او نظام القطط اربي او كلاب اربيها ماليش اختلاط فيها يعني. ان كان عندي قطه اسمها بوسي، والله عشان انا اساسا شغلي وكده انا حرام ان انا اخد ذنب حيوان وكده. اعطيتها لواحده صاحبتي يعني، هي قاعده في البيت ومعاها قط تاني يعني والكلام ده. طبعا انا هوريكم المنظر طبعا استلي وكده. بحر استلي لو النهارده البحر الجو وحش قوي اصلا النهارده، عشان كده بصوا يا جماعه شوفوا كده الموج عالي قوي. شايفين زي ما شايفين كده المنظر، الموج عالي قوي. شايفين المنظر. بس هي جميله، هي بصراحه اسكندريه جميله جدا، حلوه. وطبعا يا بخت اللي معاهم شاليه. طبعا هنا انا لو عندي شاليه هنا الشتا اسيبها تلوري هنا بستلي، بس للاسف ما عنديش شاليه. ربنا يسهل ونجيب شاليه يعني، ربنا يكرمنا ان شاء الله. انا بصراحه اقول لكم ايه، انا بصراحه يعني المكان، انا بحب المكان ده قوي، المنظر ده. انا بحب الهدوء ده قوي على فكره. احب ان انا ايه ابقى مع نفسي كده، انا والبحر مع بعضينا يعني. انا من نوع تاني، انا بحب اتكلم مع البحر ياما قوي. انا كده نازله نفق، بحب اتكلم مع البحر ياما قوي. ممكن تلاقيني بصيت في السما لما ابقى متضايقه ولا حاجه، هوايتي ان انا ابص في السما، ابص على القمر، النجوم. بحب الحاجات دي قوي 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 يعني. انا الحاجات اللي ربنا خلقها ديت يعني اقول لك حاجه، يعني كل واحد يبقى مخنوق او متضايق اتمنى يعني اللي هو ايه يصلي ركعتين، يشوف الحاجات اللي ربنا خلقها، الحاجات الطبيعيه الجميله والكلام ده يعني، الحاجات الحلوه يعني. مثلا زرع كويس او بيهدي الاعصاب، السما بتهدي الاعصاب. اي حاجه ربنا سبحانه وتعالى خلقها بيبقى فيه اسباب لينا احنا، يعني في حاجات تهدينا احنا. البحر مثلا انت مخنوق ولا حاجه، هتقعد قدام البحر والكلام ده، هتتكلم مع نفسك. ساعات بيبقى واحد نفسه يتكلم مع نفسه. انا دلوقتي طلعت من النفق اهو، رايحه على شغلي، واشوفكم على خير. ويا رب يبقى اللي انا بعمله اقدمها لكم يبقى حاجات جديده، حاجات حلوه تعجبكم. واشوفكم على خير. ما تنسوش اللايك وفعل الجرس والاشتراك. ما تنسوش معاكم حوارات كوميدي وحوارات كوميدي 2. واشوفكم على خير على حاجه جديده. وباي باي.